ذاك وقت الطفولة لا ما كان عندي هذا الهوى يعني الكاميرا والأفلام وهيك صراحة يعني. بس يمكن كانت مبينة بشي تاني بالرسم. اللي بيفرق إنه المخرج مفروض يكون شايف الفيلم، حاضر الفيلم قبل ما ينعمل. يعني لما يوقف بالتصوير عنده قدرة خيال أكثر من غيره. أصلاً لما يقرأ السيناريو بيكون عم يحضر فيلم براسه. المخرج التفاصيل كلها اللي عم بتصير بوقت التصوير هو عم يربطها دائما بالفيلم بالآخر. يمكن مهندس الصوت بيكون رايح بس كرمال يشتغل صوت، يعني همه بالصوت. المصور عم يركز على الكاميرا، الصورة الحلوة، الضوء الحلو. الديكور نفس الشيء، بس المخرج هو كلهم سوا عم يحضرهم براسه. هلا هن بيقولوا انه في صراع، هلا عادة هذه بتبين اكثر بالاعمال الكبيرة يعني بالمسلسلات، بافلام السينما، انه بيكون الكاتب كاتب رواية او سيناريو بيكون هو شايفها مثل ابنه يعني. فبيجي المخرج نظرته غير. المخرج عم يفكر بالصورة مش بالكتابة، فاجباري بده يعدل وبده يغير وبده يزيد وبده ينقص. هون بيخلق هذا المشكل بين المخرج والكاتب. بالنهاية هذا عم بفكر بطريقة وهذا عم بفكر بطريقة، والكاتب مثل ما قلت لك يعني بيكون شايف النص تبعه انه خلص هذا مقدس ما بيتغير يعني. هلا انا دائما عندي الدراما هي رقم واحد. لكن الحلو بالدومين تبعنا بالعالم الافلام والاخراج انه كل مشروع بتاخده مختلف عن اللي قبله، دائما في شيء جديد. فيمكن يكون في عمل حلو فيه هو أصل العمل، عمل يمكن يكون فريق العمل هو اللي عامل هذا الجو الحلو، مرات بيكون في سفر، في عرفت كيف، دائما في تجربة جديدة، فكل عمل له جمالية معينة. صح، المخرج هو مسؤول عن العمل من أوله لآخره، من لما يستلم النص إذا مش هو كتب النص لحد ما مش يتسلم، لحد ما ينعرض العمل. وهو مسؤول عن كل تفصيل يعني. صح هو عنده فريق وعنده مساعدين، بس بالنهاية هو اللي بيتحمل مسؤولية هذا العمل. أخبرك كيف صارت كراكيب. هي كراكيب أول شيء إياد ابن خالي بيكون يعني، ومعرفتي فيه طبيعي قرابي يعني من لما كان طفل. يعني أنا لما كنت بالجامعة كنت أتعلم بإياد، يعني يكون عندي بروجيات صغيرة أتعلم فيه، لأنه هو كان فلتي يعني، كان كثير مهضوم وذكي وهيك يعني الكل يلاحظ عليه. فكبرت أنا وإياد يعني. غبت عنه فترة بالشغل يعني عم نحكي. هو كان مبلش بقصص السكتشات وهيك، كان يصورهم على التليفون، وهو يعني هو موهوب الصبي صراحة يعني. فمرة يمكن لأنه كان الشغل خفيف أو شيء، حسيت عندي وقت فراغ، اقترحت عليه قلت له إنه هات لصير ساعدك بالكتابة وبالتصوير. هو كان يصور بالتليفون، حتى كنت أعتبرها تمرين يعني، تمرين إخراج، لأنه دائما بالتصوير في تمرين. في ناس بتقول ايه، في ناس بتقول لا. انا صراحة بحس لا يعني، انه ليش بدي اقعد ضل لاحق انه والله شو نازل كاميرات جديدة، شو نازل اضاءة جديدة. بيطلع الواحد مش غلط، بس هو بيكفي يعرف القواعد الاساسية يعني، والا ساعتها ليش بده يجيب مدير تصوير ومدير اضاءة يعني. هلا في كتير قصص انا ماني مواكبها يعني، بيقعدوا بيحكوا لي والله عن كاميرات جديدة، انواع اضاءة جديدة، ما انا مش مبتلى فيها. انا بيكفيني انه بس كون بالتصوير قال له لمدير التصوير او مدير الاضاءه انا بدي الضوء هيك يعني، وهو صار الموضوع عنده. في مصورين شاطرين قد ما بدك، مخرجين شاطرين قد ما بدك، كل القصص التقنيه الثانيه قد ما بدك صدقا يعني. بس لما تيجي تقول والله بدي حدا يكتب سيناريو او يعد وثائق بشكل مرتب، قليل جدا. اكتشفنا انه الكتابه الجماعيه هي شيء سحري يعني. فرق ما واحد يكتب لحاله، فرق ما يكونوا 2 أو 3 أو 4 أو 5 قاعدين مع بعض عم يكتبوا. مثلا أحمد بيقول جملة أنا بكملها، حدا بيعدلها، حدا بيزيد عليها، بتطلع مطبوخة قصة يعني.